السلام عليكم المشاهدين اللي داخل الوطن وخارج الوطن، نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وربي يسهل اموركم ويكمل لكم مفرجاكم يا ربي امين. اليوم ان شاء الله ندير لكم السيطرون ديال الحامض. هانتوما تابعوا معايا الحامض. المهم توصلوه مزيان بالشيته وهكا وتقبلوا حكاكه. هذه حكاكه رقيقه بسم الله. هكا تحكويها بالصفيفره ما تحكوهاش واش راكم عارفين. دابا الحامض باقي ما وجد مزيان داك الصفيفه اللي تيكون انا بغيت غير نصوب معاكم وصافي. ثم نعصروا هذا الحامض ديالنا. المهم عندنا 2 كيلو ديال الحامض، غنديرو كيلو السنيده. بسم الله على بركه الله. وعندي هنا كيلو. المهم انا نكمل التعصار وتهاد كسميتو تحيدي غير العظم وتهاد الجلفه هادي تديروها نتوما بنياتي. وهذيك القشره اللي قشرنا باش تعرفوا كل شيء حتى هو تخلط معاهم. يلا هانتوما بنياتي منين عصرت داكشي بقاو تخلطوا هكا. حطوا حداكم في الكوزينه نتوما تخدموا شغالكم وانتوما تحركوا هكا. نوريكم كيفاش في التالي ان شاء الله. هانتوما المشاهدين شتي الحامض تبقاو تحركوه هكا تتذوبوا. داك السكر تيولي بحال السيرو. بعد انا راني ما مبيتهاش. بسم الله. لكن كندير تيقوني المشاهدين تيجي مزيان ومنعش للكاس. هانتوما غير ديروه وتشوفوا ان شاء الله يا ربي. هما المشاهدين اللي بغى يصفي داك كسميتو ديالو يصفي، ولا ما بغاش يصفي صافي. وهي هذا اما تزيدوه مع الا عجبكم تشربوه هكا تزيدوا ديروا 2 كيسان. 2 كيس عيني. هانتوما المشاهدين انا عاد ما صفيتوش. هكا 2 كيسان من هاد العصير وتزيدوا معاه الماء وطحنوه وبالصحه والراحه ديال السكر وكل شيء. وقبلوا عليا المشاهدين.